السلام عليكم، كنرحب بكم في فيديو جديد. كما شفتوا ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا وصفه او علاج طبيعي للكحه، السعال، نزلات البرد، طرد البلغم من عند الصغار والكبار. فالوصفه كيف ما غادي نشوفوا ان شاء الله وكيف شفتوا في العنوان هي بالتين وزيت الزيتون. ودابا كنقولوا زيت الزيتون فدائما تذكروا الايه الكريمه والتين والزيتون صدق الله العظيم. يكفي هذه الايه ناكلوها بعويناتنا مغمضين. غير هو كما كنقولوا كتبقى الوقايه خير من العلاج. الوقايه خير من العلاج يعني اننا ناخذوها على انها وصفه مغذيه اكثر من انها وصفه علاجيه. يعني ما نستناوش اننا حتى نمرضوا عاد نضربوا بالبرد وهذا عاد باش نبداو نقلبوا على الشريحه ونصايبوها. من الاحسن تكون عندنا محضره جاهزه هكا، تكون عندنا دائما واحد القريعه ديالنا جاهزه ونوجدوها قبل ما تسالي لينا. بالنسبه للطريقه ديالها فكاين طرق متعدده. اغلب الطرق اللي كيديروا الناس هي اللي كتكون في الكسكاس، يعني كناخذوا الشريحه كنديروا في وسط ديالها واحد الثومه وكنديروها كتبخر، من بعد كنطحنوها نديروا معها معلقه العسل كنحنوها مع الثومه وكنبقاو ناكلوا معلقه في الصباح. كتبقى هذه الطريقه اللي غادي نشارك معكم هذه لانها بالتجربه. هذه الطريقه هي اللي كنستعملها دائما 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 وكنلقى عليها نتائج زوينه وطريقه سهله ما كتخليناش نعكزوا بزاف. كيف كتشوفوا معايا فاول حاجه كناخذوا الشريحه ضروري اننا ما كنغسلوها، ضروري ما تغسل لان فيها الغبره بزاف وفيها بعض الاوساخ. المهم انا هنايا غسلتها ونشفتها. من بعد كناخذ واحد السكين واحد الموس هكا وكنضربها من النص باش يعني تقدر انها تشرب مزيان على الداخل ديالها هذيك الزويته. صافي بنفس الطريقه كنضربهم كاملين بالموس من الداخل. كناخذ واحد القريعه ديال الزيت. هانتوما هاد القريعه اصلا كانت فيها هذه الوصفه، سالت لي منها الشريحه غنخليها نفسها وغادي ندير فيها. بقات فيها داك شويه ديال الزويته غادي نزيد عليها كندير فيها ديك الشريحه اللي حليتها بالموس كنديرها في هذه القريعه. والقريعه دائما ومن الاحسن القريعه تكون قريعه ديال الزاج وخذوا الكميه اللي بغيتو. كنخليو واحد المكان شويه فارغ في الفوق ديال القريعه لان الزيت خصو يجي غالب على الشريحه. وكناخذوا الثومه كنقشروها نغسلوها وكنتكوها بهذاك السكين. كان سكين ولا بفرشات بواحد الشوكه خاصنا نتكوها مزيان، يعني نديروا فيها واحد الثقب باش هي كتقدر تخرج داكشي اللي فيها وتمص داك الزويته. واستافدوا كذلك من الثومه اللي عندها بزاف الفوائد. مع هذه الوصفه كتولي شي حاجه اللي هي رائعه بزاف لهاد المشاكل اللي بغينا نعالجوها ان شاء الله. وكتبقى على حساب الكميه اللي درتو. مثلا انا هاد القريعه شفتو يعني ماشي قرعه اللي هي كبيره بزاف، تقريبا كندير 4 ديال الفصوص ديال الثومه، 4 ديال يعني رويس راس ديال الثومه. كنكتفي ب4 ولا 5 فقط لان كما قلت لكم القرعه ماشي كبيره بزاف. صافي هانتوما الكميه. انا عندي هنا نص كيلو ديال الشريحه. المهم الشريحه في هذه الوقيته كتكون غاليه واحد شويه، يعني كاينه ديال 70 درهم. انا لقيت هذه لقيت عنده ديال 70 درهم ولقيت هذه ديال 35 درهم فخديت هذه. الكميه اللي درت معكم دابا درت غير نص كيلو. خذوا الكميه اللي بغيتو كل واحد على حساب الجهد ديالو، ما كاين حتى شي مشكل. المهم انكم تحضروها قبل ما تسالي عندكم وثقوا بيا قد ما حضرتوها بكميه كثيره فاكيد ما عمركم غادي تندموا عليها لانها زوينه. الناس كيوجدوها دائما في الخريف قبل من الخريف لان كتنفع في الخريف وفي الشتاء. كنفرغوا واحد الكميه من زيت الزيتون بطبيعه الحال. خاص واحد الكميه اللي تكون يعني الفوق تغطي لينا داك الشريحه اللي حطيناها مع الثومه. كتكون الكميه يعني طالعه مغطيه لينا كما قلت لكم الشريحه. صافي كنسدوا على القريعه كنخليوها 48 ساعه. 48 ساعه من بعد 48 ساعه كنمشيو كنبداو كناكلوها بواحد الشكل عادي. كلوها في اي وقت بغيتو. حاولوا انكم تعطيوها للوليدات ديالكم، يعني اللي عندها الوليدات ديالها صغار. وصفه زوينه اصلا شريحه حلوه غادي تعجبهم. وبالنسبه لديك الزويته حاولوا الا كان فيهم البرد ولا حسيتوا بدا فيهم يشد فيهم البرد واحد المعلقه صغيره يشربوا هاد الزويته ديال الشريحه. غادي ان شاء الله تكون وصفه اللي هي مفيده بزاف ليهم. وجربوا انكم تعطيوهم هاد الشريحه راه كيما قلت لكم حلوه وغادي تعجبهم صغار الكبار. الناس الكبار حتى هما مزيانه ليهم بزاف هاد الوقيته ديال البرد. نتمنى انكم تجربوها بهذه الطريقه اللي شاركتها معكم دابا. طريقه سهله بسيطه كما شفتوا ولا اسهل. جربوها ما غاديش تندموا عليها ان شاء الله. شكرا لكم على المشاهده للاخير ونلقاكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.